السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي. بما اننا كاينين في فصل الصيف اختاريت لكم موضوع اللي هو الوقاية من الشمس. نبدا نهضروا شوية على الشمس، يعني على الايجابيات ديالها والسلبيات ديالها. أشعة الشمس انها كتخلي الجسم ديالنا يكون لنا لا فيتامين دي اللي هي جد مفيدة للصحة ديالنا. كذلك انها كتخلي الجسم ديالنا يفرز لنا واحد الهرمون اللي كيتسمى هرمون السعاده، يعني ان اشعه الشمس كتلعب دور انها ضد الاكتئاب. من بين السلبيات ديال اشعه الشمس جفاف كبير في البشره ديالنا، وايضا الى البقع، بالاضافه الى امراض في بعض الاحيان كتكون خطيره كسرطان الجلد. لهذا الواقي من الشمس ليكرون توتال اصبح من الضروريات. باش نعرفوا الواقي الشمسي اللي يناسب البشره ديالنا، اول حاجه خصنا نعرفوا النوع ديال البشره اللي عندنا. غنبداو بالبشره الجافه، كنصحوها تاخذ ان ايكرون توتال اللي ديجا كيكون فيه درجه الحمايه 50 بلس، وكان تكون فيه مكتوب عليه او سيش ابري سيش او او نورمال اسيش. لي زيكرون كاينين انفيزيبل وكاين تانتي بالنسبه للبشره الجافه. الناس بزاف كيحسب لهم بان ليكرون توتال اللي هو كافي ما كيحميش من الشمس بحال ليكرون توتال انفيزيبل. هذا غلط، بل بالعكس كيحميو بنفس الدرجه وبنفس الفعاليه. بالنسبه للبشره الجافه، الناس اللي عندهم بشره جافه ممكن يستعملوا ليكرون توتال اللي هو تانتي، غير اللي ننصحهم به انهم من الاحسن دير لا كريم هيدراتونت قبل ما دير ليكرون ديالها اللي فيه فون دو تان. كمثال ليكرون اللي كيصلح للبشره الجافه ها هو على هذا الشكل، كتكون مكتوبه عليه هنايا بو سيش، هنا مكتوبه بو نورمال اسيش. كاين بعض لي زيكرون اللي كتكون مكتوبه فيهم بو سيش ابري سيش. الحاجه اللي بغيت نبين لكم هو ان هذا تانتي اللي هضرنا عليه قبيله، هو ان لانديس دو بروتيكسيون اللي هو 50 بلس، يعني في لي ميم، يعني هو لو ميم سواء بالنسبه للتانتي ولا الانفيزيبل، يعني راه كيحمي بنفس الدرجه. ودابا غادي نمروا لابو غراس. لابو غراس ديما كيكون عندها افراط في افراز الزيوت، يعني ان اكسي دو سيبوم، وحتى هي عندها ليكرون توتال انفيزيبل و تانتي. بالنسبه لابو غراس كتقدر تستعمل تانتي سون بروبليم، الا كان عندها كتبع شي تريتمون اللي هو كينشف لها البشره ديالها، كتضطر حتى هي دير اون كريم هيدراتونت اللي خاصه بالبشره الدهنيه. كمثال اختاريت لكم هذا ليكرون هذا، ديما كتكون مكتوبه هنا لتحت كتقراو بو ميكس اغراس اونتي بريونس، سيتادير دابا هذا ليكرون هذا راه انفيزيبل، ملي كديروا السيده ما كيبقاش عندها حتى اللمعان، لان البشره الدهنيه كيكون عندها مشكل ديال اللمعان. بالنسبه لليكرون تانتي بالنسبه للبشره الدهنيه نفس الشيء، دائما كيكون هنا مكتوب بو نورمال ميكس، ملي كيكون هنا تانتي، وكيف ما كنشوفوا دائما نفس لانديس دو بروتيكسيون 50 بلس. البشره الحساسه هي السيده اللي كتكون كتستعمل بزاف ديال لي زيكرون توتال، ولكن فين ما كتستعمل ليكرون توتال ديالها كيبدا واحد الحمرار وكتبدا كتحك وكيبداو شي حبيبات صغار في وجهها. هذه هي البشره الحساسه. هاد الناس هادو عندهم دي زيكرون توتال خاصين بهم. يعني مثلا غنعطيكم كمثال هذا اس بي ار سونسيفي كتكون مكتوبه فيه ار، سيتادير اونتي روجور. وكذلك كاين هذا النوع هذا حتى هو لا ميم شوز مكتوب عليه ار، ولكن هذا تانتي بالنسبه للناس اللي تيبغيو ليكرون تانتي. اما بالنسبه للناس اللي كيعانيو بعض الامراض المزمنه اللي البشره ديالهم كتضرر بزاف، مثلا كاين الناس اللي عندهم مرض السرطان، كاين عندهم حتى هما لي زيكرون توتال اللي هما خاصين بهم. وغنعطي بعض الامثله كدايلون هذا ارتيميكا اولا اونتيليوس كا. وما نساوش حتى الاطفال عندهم لي زونفون مكتوب عليه بور اونفون، باغ اكزومبل كيكون بحال هاد الشكل هكا مكتوب عليه اونفون. وما نساوش الناس اللي كيعانيو من البقع السوداء اي الكنف وكيبغيو يشريو ان ليكرون توتال. ليكرون توتال اونتي تاش ما كيحيدش لنا لي تاش، هو فقط كيساعدنا باش لي تاش ما تزادش وما تنصاحش اكثر. مثال هو هذا كتلقاو عليه هنا مكتوب اونتي تاش. ما نساوش نساء الحوامل
حتى هما خصهم ياخذوا ليكرون توتال ديالهم، وكاينين دي زيكرون توتال اللي هما خاصين بهم. وفي النهايه نبغي نعطيكم بعض النصائح على ليكرون توتال. هو انه خص يتعاود كل جسوة الى بقينا معرضين لاشعه الشمس، ومن الافضل تشريو واحد لي ساك كيتباعوا في لي غران سيرفاس اللي هما خاصين باش كيحافظوا لكم على البرودوي ديالكم من الحراره. كيف ما كنصحكم بانكم تاخذوا ليكرون توتال ديالكم من الاماكن اللي يكون موثوق فيها. النصيحه الثالثه هو ان ملي كتستعملي ليكرون توتال واخا تكون فيه واحد لا دات دو بيرامبسيون ما كتبقايش تهتمي بداك لا دات، بالعكس من فوق كتستعمليها كتشوفي ان بتي كلو هنا، سيتادير انه مثلا كيبقى 12 شهر او لا 6 شهور. نتمنى انني نكون فدتكم، والفيديو ديالي نال اعجابكم. السلام عليكم.